غير تلقاه. السلام عليكم أزول فلاون. أزول فلاك، مساء الخير. السيد وناس وراقد. سي راهو دار النص سيمفونية وراح تفضل. ال sujet تاعك اليوم تبون، c'est ça؟ ايه، الانتخابات. الانتخابات. وانا خويا انا نسكن في بجاية وفوتيت على تبون. الله اكبر اخويا. الله اكبر. علاش لا لا؟ انت البجاوي الوحيد. كيفاش بجاوي واحد؟ فوتو كاع الناس خويا. شحال الناس فوتو؟ كاع الناس. بزاف الناس فوتو، ماشي كاع يتيك. شحال نسبة الانتخابات في بجاية؟ والله ما على بالي خويا، باش نقول لك انا النظام تاع الارقام تاعو ولا ما على باليش، بصح انا كي رحت لل bureau de vote لقيت الناس تما كانوا يفوتيو. ملي يكون النظام نقص الارقام تاع بجاية، هما الناس كامل فوطا وهو نقص الارقام. تقول شي حاجة ما قلتهاش انا، قلت لك لقيت ناس بزاف كانوا يفوتيو تما، ما قلناش كاع يديك، راك فاهم؟ ماشي بزاف.